مستحيل مستحيل، وين ما اروح لحقتني، مستحيل. لا لا لا، جابوني. احلى مفاجأة. انا امبارح خابرتك. اي اصلا اني متواعدين وياي بس ما قلت لك. انا يعني تبقى وياي ما اقول لك. مستحيل. شكرا حبيبتي. عزيزتي نورتينا. شو المفاجأة الحلوة؟ حياتي حبيبي مشتاقين. قلبي. هاي يوم اذا ما خابرها زعل. زين عارفينه واحنا والجمهور حتى يعرف منو ضيفتك اللي شاركتنا اليوم. ست كريمة هاشم، خريجة معهد فنون جميلة، خزافة محترفة درجة أولى، وأقدر أقول نجمة في اختصاصها. تسلمي حبيبتي. عضو مجلس نقابة، هاي الدورة راحت، وأم لي ولد جميل وبنت جميلة وأحفاد أجمل، وصديقتي المقربة. تسلمي حبيبتي. طيبة القلب. أنت حزرتي الاسم، يعني كان من ضمن الأسماء اللي قلتيها. اي مو قلتي صديق أو صديقة، إذا صديقة قلتي لي منو صديقاتك ذولا؟ بس ما توقعت هي، لأن ما حكيت وياها. اي هي احنا كان اكو عندنا عطلة، يعني مال ما كان اكو عندنا عطلة لأنه بالكلية أنا أدرس هسه حاليا. فقالت لها أنا عندي دوام يعني دائما، وهي مشغولة، صار تقريبا بالشهر ونص احنا مو هواية نلتقي. زين. انا حتى البارحة خابرتها بالنهار، قلت لها رايحة اربيل، تردين اجيب لك شيء توصيني؟ قالت لا. البارحة خابرتني قالت لي اشتريت لك عطر. اي. واني هم ما حكيت. اي. ما قلت لها. قلت لها ليش؟ اي في خابرتي قلت لها اشتريت لك عطر حلو الي والك. اي. حياتي. حبيبتي.